عندنا في مصر لما حد بيروح يزور حد بياخد معاه احيانا علبه فيها حلويات شرقيه، بتبقى حاجات كلها مسكره او حاجات حادقه على حسب. الحاجات اللي هي بتبقى ميني، بيبقى زي كنافه، زي ميني جاتو، زي حاجات كده. معرفش دلوقتي ايه اللي موجود في مصر بس يعني ده اللي انا فاكراه من ايام زمان يعني، ان كان بيبقى في مكان بتروح له وبتاخد منه علبه حلويات بتروح بيها تزور بيها حد مثلا، او بتديها هديه او ايا كان. فهنا في جنوب ايطاليا في نابولي في عندهم نفس العاده برضو، اللي بيروح يزور حد بياخد معاه حلويات، ولكنها مش شرقيه، ايطاليه فتعالوا معايا هسال ماما ايه هي الحلويات اللي بتكون عندهم، اللي بتجيلهم كهديه احيانا، واسمها ايه وبتتكون من ايه. فخليكم معايا. Mamma, che cosa questi? Sono un prodotto della pasticceria italiana, ma anche in altre parti d'Europa si possono trovare questi pasticcini. Questi più piccole